Bonsoir les élèves, bonsoir les étudiants. Maintenant, on va découvrir un nouveau cours dans l'analyse 1, c'est les suites. Donc اليوم غادي نشوفوا واحد الدرس جديد في اناليز واحد هو لي سويت المتتاليات. إذن أولا هاد الدرس هذا فيه مجموعة ديال المحاور اللي مهمة اللي غتهمكم هاد العام هذا والعام الجاي، وهما صحاب ديبارتمون مات. هذه هي لا باز. دونك أول فقرة في هاد الدرس هذا هي لا ديفينيسيون دون سويت. دونك غادي نعطيو لا ديفينيسيون دون سويت. فوقاش نقولو بلي واحد UN سي اون سويت ولا كيسكو سافو دير اون سويت، اش كنعنيو بأون سويت. دونك اون سويت مثلا اون سويت اش كتعني اون سويت؟ هي واحد لابليكاسيون، ايت اون ابليكاسيون، هي واحد التطبيقه ولا واحد العلاقه. une application U هي واحد التطبيقة U، ماشي واحد العلاقة U، وهي واحد العلاقة كتربط واحد العدد N من N ب UN من R. ça veut dire N هو السابق، ça veut dire l'antécédent، et l'image c'est UN. donc la définition d'une suite est une application U هي واحد العلاقة ولا واحد التطبيقة U من N ل R، كتربط لنا واحد العنصر N ب UN بحال قلتي الصورة ديالو في R. مفهوم؟ هاد N خصو يكون كينتمي ل N، و UN الصورة ديالو تقدر تكون تنتمي ل N Z إلى آخره، دونك في R. دونك maintenant on a découvert qu'est-ce que ça veut dire une suite. مثلا exemple UN égale racine de N. هنا N كاين في N، أما racine de N كاينة في R. donc هذه هي une suite. ça veut dire c'est ça la définition d'une suite. دابا غادي ندوزو الفقرة الثانية. ça veut dire une suite majorée ولا une suite minorée ولا بورني. بالعربية متتالية محدودة أو متتالية مكبورة أو متتالية مصغرة. دونك سويت ماجوري ولا مينوري ولا بورني. دونك سوا UN سوا كنعتبرو مثلا نعتبر واحد المتتالية UN سوا UN اون سويت، واحد لا سويت. إلا كانت تنقولو بلي UN هاد المتتالية UN هنا هاد الانديس مثلا N ينتمي إلى N، هاد المثال هذا كيعني بلي N كينتمي ل N. UN ماجوري اش كاين هادشي؟ سي تنقولو بلي UN est une suite majorée si elle existe. مثلا يوجد واحد M ضمن R، مثلا يوجد واحد M في R، بحيث مهما يكون N من N UN صغر من أو يساوي M. donc تنقولو بلي UN est une suite majorée. ça veut dire qu'il existe M appartenant à R quel que soit N من N، UN كتكون صغيرة من هاد الام هذا. هنا كنقولو بلي UN est majorée par M، مثلا مكبورة بالعدد M. عاوتاني UN est minorée، ça veut dire il existe واحد petite M في R tel que quel que soit N في N UN كتكون كبر من أو يساوي N.
مفهوم؟ دونك متتالية مصغورة كنقولو من هنا كاين واحد الام بحيث كيف ما بغا يكون هاد ان هذا في ان راه يو ان كتكون كبر من هاد الام هذا بوتيت ام. هنا كنقولو سي اون سويت مينوري. ودابا بقات لنا اون سويت يو ان ça veut dire يو ان est borné. Borné ça veut dire majoré et minoré. Ça veut dire qu'il existe M dans R tel que UN, la valeur absolue de UN est inférieure à ce petit m ou là ce m. باش نديرو لا ديفيرونس ما بين هذا ام هذا و ام الكبير اللي الفوق نديرو ا مثلا il existe un A appartenant à R tel que la valeur absolue de UN inférieure à A inférieur strictement là ou égal. اش كتعني لنا هاد الكتابه؟ يعني ان يو ان محصوره ما بين ناقص ا و ا. فاش تكون مثلا لا فالور ابسولي ديال شي حاجه اصغر من واحد ار هادي نزيدها. الا كانت مثلا لا فالور ابسولي ديال واحد اكس صغر من ار اش كيكافئ ان هادشي ان اكس محصوره ما بين ناقص ار و ار. بحال هنايا القيمه المطلقه ل يو ان صغر من ا يعني ان يو ان صغر من ناقص ا كبر من ناقص ا وصغر من ا. هنا كنقول ان يو ان اي بورني صافي دير محدوده بهاد المحدد هادو من ناقص ا و ب ا. داكوغ دونك هنا دونك اون سويت مينوري ça veut dire il existe m dans R tel que quel que soit n appartenant à une n كبر من m. majoré كتكون صغر من m. minoré la valeur absolue صغر من أو يساوي أصابع محدودة. دونك هادشي هو اللي تيخص لينا في هاد الفقرة. في هاد الفقرة شفنا لا ديفينيسيون دون سويت و شفنا كذلك اون سويت مينوري ماجوري اي بورني.